عبقرية التناغم، جمال الإيقاع، مثالية التسلسلات. يا راجل ده احنا مش عايشين. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده وكلام في الافلام. والنهارده معانا فيلم ذا اوديسي بطوله مات ديمون، توم هولاند، آن هاثاواي، وطبعا اخراج العبقري كريستوفر نولان. My dad is coming home. Bringing vengeance. Bringing it all. نبدأ بقصة الفيلم. لو كان عنصر الإلياذة الأساسي هو الغضب والغرور، فعنصر الأوديسا الأساسي هو الذنب والخوف، وأخيرا الخلاص. قصة الفيلم بتتكلم عن أوديسيوس ملك إيثاكا، وأحد أهم الجنرالات اللي شاركوا في حرب طروادة، والحرب دي خدت 10 سنين وهو اللي قدر ينهيها بفكرة الحصان. وهنا بيبدأ رحلة هو وجنوده عشان يرجعوا لإيثاكا، والرحلة دي بتاخد 10 سنين لأن أوديسيوس ومجموعته بيواجهوا كائنات أسطورية في كل محطة. وفي نفس الوقت مملكة إيثاكا بتبقى في وضع صعب جدا لأن هي بقالها من غير ملك 20 سنة، وكل الناس فاكرة ان أوديسيوس مات، وطمعانين في المملكة اللي من غير حاكم وفي الملكة اللي من غير ملك. فهل أوديسيوس في رحلته وابنه في المملكة هيقدروا يواجهوا كل ده؟ ومن هنا بيبدأ الكثير والكثير من المغامرات اللي مبنية على الميثولوجيا ولكنها واقعية لأقصى حد. الفيلم ده فيه حاجات كتير قوي تخليه فيلم عظيم. الفيلم ده مليان قصص، كل قصة فيهم أعظم من التانية، وكل قصة فيهم فيها تفاصيل أكتر من إن هي تتذكر. كبداية مثلا انت عندك كل الحبكات بتاعت كل القصص والأفلام اللي انت بتحبها موجودة في قصة واحدة. مغامرة، خلاص، coming of age، حب، حرب، انتقام، خوف، ذنب، كل الحاجات دي في قصة واحدة. وقد تبدو ان الحبكات دي موجودة في اغلب الافلام، ولكن كل فيلم بيركز على حبكة او اتنين، واغلبهم متاخدين من الإلياذة والأوديسا. فكرة انك قدرت تبني عالم مبني على اساطير ولكن ملموس بدرجة رهيبة، عالم فيه كل حاجة، كل الشخصيات اللي في العالم ده مبنية وليها تفاصيل شخصية عظيمة جدا. شخصية مين اللي مش مبنية كويس في الفيلم ده يا جدعان؟ روبرت باتنسون، توم هولاند، آن هاثاواي، مات ديمون. حتى الشخصيات الجانبية في جيش أوديسيوس مبنية حلو جدا. كل شخصية في الفيلم ده مكتوبة بطريقة مميزة ودوافع واضحة. بنقدم كل الشخصيات من خلال مشاعرهم، وده بيخليك تفهمهم أكتر وأسرع بكتير. خلينا متفقين إن احنا في موال أزرق عندنا 600 قصة و6000 شخصية. إيه اللي هيخليك تتجاوب وتتعاطف مع كل دول؟ أفكارهم هتاخد وقت كتير جدا عشان تطرحها وعشان تخلي حد يتعاطف معاهم. بالظبط، مشاعرهم، الحاجة المرتبطة ما بيننا كلنا، الحاجة المشتركة ما بيننا كلنا. حتى اكتر الشخصيات اللي عدينا عليهم سريعا وعندنا ناحيتهم علامات استفهام كتير، قدرت تحس بمشاعرهم. I want you to choose me. Ithaca's king is coming back. No, he's not. فكرة انك انت بتتكلم عن عالم مبني على الاساطير والميثولوجيا، عالم غير واقعي بالمرة، عالم مبني على كل الحاجات اللي ضد العقل وضد المنطق، وقادر تخلي العالم ملموس كده، قادر تخلي العالم واقعي كده، قادر تخلي مشاعر الناس شبهنا للدرجة دي وتبينها بمنتهى الوضوح. فكرة عبقرية بكل المقاييس. لو جينا للتمثيل، للأسف مفيش حد عامل دوره وحش، مفيش حد عامل أداء مش حلو. أبطو الناس اللي استغفر الله العظيم، علما بان في ناس كتير في الفيلم ده انا في الافلام التانية ما بحبهمش. دعونا نواجه المنطق، انا ما بحبش مات ديمون ولا مارك ويلبرج ولا تشانينج تيتم، وبالنسبه لي الثلاثه شبه بعض وما بحبش الثلاثه. واسف طبعا ان انا اقول كده، ولكن الراجل عامل دور حلو فشخ، الراجل عامل دور عبقري بكل المقاييس. توم هولاند عامل دور حلو فشخ، آن هاثاواي عامله دور مؤثر ولذيذ لاقصى حد، دور محتاج ملكه كده، ما تقدرش تشوف حد غير آن هاثاواي وكيرا نايتلي. وكيرا نايتلي عملت ادوار شبه دي كتير. روبرت باتنسون، الغريبه ان في الفتره الاخيره بقيت بقبل الواد ده عامل دور حلو جدا، عامل دور وقته على الشاشه صغير ولكنه مميز لدرجه كبيره. وطبعا عمي وعم عيالي القدير جون برينسل. جون برينسل يا جدعان قادر ان هو يطلع في مشهد او اتنين ويعمل اداء تمثيلي محتاج سنين. الراجل عكس لك مشاعر. اكتر شخصيه معقده، اكتر شخصيه كنت محتاج معاها وقت عشان تفهمها، واكتر شخصيه فيها مشاكل. بنعمل ايه اما بنلاقي شخصيه تصرفاتها محتاجه مبررات اكتر ومحتاجه وقت اكبر على الشاشه؟ بنجيب ممثل فشيخ. الراجل بادائه قادر يبني مبررات ويخليك تتعاطف مع شخصيه ما ينفعش تتعاطف معاها. وطبعا الممثل العبقري اللي انا بحبه، اللي مش واخد حقه وشكله عمره ما هياخد حقه، جون ليجوزامو. يا جدعان الراجل ده عامل دور العجوز اللعمة، عامله حلو جدا، ودوره مؤثر وعبقري لدرجة كبيرة، وقادر يبني شخصية من اكتر الشخصيات العبقرية في الفيلم ويخليك تتعاطف معاها بالكامل. موجود في بوستر فيلم شيف ورا عشان تتذكروا انها من اوائل الناس اللي دعمته. You didn't even know, like some sniveling bastard. Who's looking after your wife and son?
لو جينا نتكلم على الاحاسيس المسيطره في الفيلم ده هتلاقي ان هو بدأ بالغضب والغرور، الغضب والغرور اللي خلى الاغريق يعتدوا على سبارتا بالكامل، ومن هنا ارتكبوا الذنب اللي بيسيطر عليهم وبيبتدوا يدفعوا ثمنه. وده تاني احساس معانا، الاحساس بالذنب. ومن هنا بنتنقل للاحساس الثالث وهو الخوف من عواقب الذنب اللي احنا ارتكبناه. والخوف مش عنصر موجود بس عند الشخصيات اللي شاركت في طروادة، لا ده موجود في كل شخصيات الفيلم. خوف الابن من تولي زمام الامور، خوف الملكة على الملك وعلى ابنها وعلى المملكة، وخوف أوديسيوس من عواقب الذنب اللي هو ارتكبه بيخليه يفكر هل هو يستحق المغفرة أصلا؟ هل هو يستحق ان هو ينجو؟ وطبعا الخلاص مش هيجي غير بالمواجهة، فهل هنقدر نواجه؟ مش عارف اجيبها لك ازاي، بس الفيلم ده فيه شخصيات كتير جدا، كل شخصية فيها صفة او اتنين على الاقل فيك. ممكن تشوف الفيلم ده 100 مرة وكل مرة تركز على شخصية وتطلع بدروس مختلفة تماما. ما اقدرش اقولك ان في الفيلم ده في شخصية ما حسيتهاش، كل شخصية مشاعرها مظبوطة بالملي. وهنا محتاجين نتكلم عن نولان والانجاز البصري، ونبدأ بالانجاز البصري. كل حاجة في الفيلم ده مختلفة، كل حاجة في الفيلم ده مميزة لدرجة كبيرة، كل التجربة البصرية هي مغامرة من أولها لآخرها. انت عايش جوه الفيلم، انت الوهلة هتسأل نفسك هو نولان جاب عملاق منين؟ الفكرة ان انا مش من الناس اللي شايفة ان نولان احسن مخرج في الدنيا ولا الحاجات دي، ولكن مقدرش انكر ان هو قد يكون صاحب اعلى متوسط فيهم، بمعنى ان المتوسط بتاع نولان عالي، مفيش فيلم تطلع منه متضايق، مفيش فيلم تطلع تقول ده وحش. ورغم ان انا بحب تارانتينو اكتر، الا ان تارانتينو الصفة دي مش فيه. تارانتينو ممكن يعمل افلام كتير وحشة لان هو بيعمل افلام هو بيحبها، احنا مش مهم. قبل ما نتكلم عن السلبيات محتاج انوه لحاجة مهمة جدا. انا شفت الفيلم ده وانا اعرف عن الإلياذة كتير، ولكن ما اعرفش حاجة عن الأوديسا، وعشان كده انا اتبسطت جدا. ولكن ما اقدرش انكر ان كوني عارف عن الإلياذة وعارف عن تروي خلاني الم اسرع بكتير. ولكن برضو الفيلم عمل ملخص سريع للإلياذة عشان تلم وراه. فاتمنى تقولوا لي رأيكم في الكومنتات، لو حد قرأ الأوديسا قبل الفيلم ايه رأيه في الفيلم، ولو حد ما يعرفش حاجة عن الاتنين ودخل الفيلم ايه رأيه في الفيلم. وهنا نيجي للسلبيات. اهم حاجه واللي كلكم عايزين نتكلم عنها الاجندات. مش عارف اجيبها لكم ازاي، ولكن سواء عمل كده عشان الاوسكار او عشان دي رؤيته الفنيه فالموضوع مش مؤثر قوي. مبدئيا الواد البت ده مش طالع اخيل فاطمنوا. ثانيا بالنسبه لهيلين فهي طالعه مشهدين، والمشهدين مش ضروري انك انت تبين جمالها لان في حاجات اهم. والصراحة واحقاقا للحق يعني البت عاملة المشهدين حلو. فالاجندات يعني انا معتبرها حاجة محايدة، لا هي ايجابيات ولا هي سلبيات، هي حاجة مرمية كده. الحاجة اللي حسيتها سلبية بجد واللي حسيتها ما خدتش وقتها بجد هو انتقال اوديسيوس من حالة الغرور لحالة الذنب. فكرة ان هو عمل السويتش من الغرور لفكرة الاحساس بالذنب اتعملت بسرعة جدا، اللي هو حرفيا ضميره نبت فجأة. اخيرا في شخصيتين برضو كنا محتاجين وقت زيادة معاهم، وهي شخصية كاليبسو اللي بتقوم بدورها تشارلز ثيرون، لان شخصيتها شبه ما اتقدمتش وشبه تعايشنا معاها كده. وطبعا شخصية ميلينوس اللي بيقوم بدورها جون برينسل، لان الشخصية عبقرية بمجرد ان هو مثلها، ما بالك لو خدت وقت اكتر على الشاشة. انا اتبسطت وانبهرت بكل دقيقه في الفيلم ده. تقييم الفيلم اوديسي هو 9/10. انا طارق جوده. لو عجبك اللي احنا قلناه ما تنساش تدوس لايك، قول لي رايك في الفيلم في الكومنتات، اشترك في القناه وشغل زر الجرس عشان يجي لك كل جديد. في الفيديوهات القديمه يمكن حاجه تعجبك. سلام.